هو ينفع ادخل على حاجه مهمه واقول ربنا هيحلها من عنده ويدبرها من عنده من غير ما يكون عندي خطه؟ تخيل بقى ان سيدنا محمد اللي هو اقرب حد لربنا سبحانه وتعالى ما قالش كده، وفي قصة الهجرة عمل كل حاجة بخطة مظبوطة علشان يوصل، وخد بالاسباب اللي تنجحه ان هو يوصل اللي هو عايزه. في قرار الهجرة من مكة للمدينة الوضع كان صعب جدا. القريش اتفقت ان هم عايزين يقتلوا الرسول صلى الله عليه وسلم قبل ما يهاجر للمدينة. فالرسول صلى الله عليه وسلم لما فكر يحط الخطة حط الخطة مظبوطة بكل تفاصيلها. هنلاقي ان سيدنا علي بن ابي طالب نام مكان الرسول صلى الله عليه وسلم علشان يعمل تمويه لقريش. السيدة اسماء كانت هي اللي مسؤولة عن الامداد والتموين. سيدنا ابو بكر هو رفيق الرحله. عبد الله بن أريقط رغم ان هو ما كانش مسلم كان هو دليل الرحله وكان حد موثوق فيه. وكمان الرسول صلى الله عليه وسلم اختار طريق مختلف عن الطريق المعتاد عليه في الهجره من مكه للمدينه، واستخبى في غار ثور. وده بيدل ان الموضوع ما كانش قرار وخلاص، ده كان خطه محكمه فيها تفاصيل كتير الرسول صلى الله عليه وسلم راعاها علشان ياخد باسباب النجاح. طب تعالى نسأل نفسنا سؤال، لو اتحطيت في موقف ان انا محتاج اخد قرار كبير او ان انا وقعت في ازمة معينة، هل يا ترى بفكر في التفاصيل وبفكر في الخطة زي ما الرسول صلى الله عليه وسلم عمل في الهجرة؟ وهل بيكون عندي بلان بي؟ هل ببقى عارف مين المصادر اللي ممكن يساعدوني اللي هم يحققوا معايا الخطة اللي انا عايزها؟ وعشان كده نتعلم من موقف الهجرة واللي حصل للرسول صلى الله عليه وسلم ان القرار ما بيبقاش نط في البحر وخلاص، ولكن القرار بيحتاج خطة وتفاصيل، وان انا اراعي الظروف الممكنة واحط خطة بديلة واشوف مين الناس اللي ممكن تساعدني في القرار اللي انا فيه علشان تسهل عليا نجاحي في رحلتي. واللي الرسول صلى الله عليه وسلم عمله في الهجرة دليل ان التوكل مش معناه ان انا ما اخدش بالاسباب ولا معناه ان انا افكر، ولكن التوكل ده عبارة عن اسباب ثم ان انا ارمي الحمول على ربنا سبحانه وتعالى. ودي كانت الحلقة الاولى من سلسلة فيديوهات اسمها حصل زمان، هدفها ان احنا نتكلم عن بعض الحاجات اللي حصلت زمان وازاي ممكن نتعلم منها ونستفيد منها في الوقت الحالي، نستفيد منها في حياتنا وننجح ان شاء الله. تابعني علشان تشوف باقي الحلقات اللي هتكون موجودة في الباقي من رمضان.